مادامني جيت باش نفكرك. ما تنساش، غدا حاب نشوفك. كان الخير. هادوك هادوك. ان شاء الله. ما تنساش. لا لا، ان شاء الله ان شاء الله. هيا صحة يا. هيا تصبح على خير. وزيد ما تنساش. يا سيدي كاع زادمين عليك مرتك، الشخير، الكرام، سلكها يا ربي. فرغت اللي حبست زهرة الخدمة، ما نسيتش روحي كاع انا راني نغرق، ما عنديش حتى باش نخلص الكرا. كون يصدم عليا دوكا الميلود واش راح نقول له؟ واش راح نقول له؟ ما نقدرش نقابله. خسارة عليك. عليه non. راك تشوف هادو وشنو هادو؟ وشنو هذا يا موح؟ وش هذا؟ البيت تاع البراك ولا وش؟ هذا البيت تاع بالنهار جبتو من ال parc بوزيد تبيعو تخرج من الغرقة. نخرج من الغرقة انا بالبيت تاع بلارج؟ هو يترامى في ال poteau تاع التريسيتي. لا وقيلا ميلود مانيش هنا. السلام عليكم. سلام عمي ميلود. بوحور شو كدير هنا؟ وبوزيد وين راه؟ ما كاشو. ايوا مش من عوادو ويغيب هالوقت هذا. عمي ميلود عندي affaire. بيطه باللارج مليح للروماتيزم، ندير لك صباح حنونه. هايا وشكون؟ معليش شوف هاك البيض نتاعك هذا كله انت وحدك، وانا الروماتيزم على بالك ما حكمنيش في الجبل والرصاص يخيط ما بقاش يحكمني. اسمع الحاصول كي جاي البوزيد قول له راه جا عمك الميلود يحوس عليك، فهمنا؟ شوف قول له راني نحتاجو.